معكم. اليوم راح نلعب لعبة، هاي اللعبة ما ادري شو يسمونها، راح نلعبها وتعالوا ويانا هل تشتغل اللعبة. هسه شباب راح تنفتح اللعبة ونلعب Free Fire، ما ادري شو اسمها هاي اللعبة، Driver. راح نلعب هاي اللعبة Driver ونشوفها. انا راح افتحها على ال Play بس ما فتحتها على ال Play. وشباب اريد هذا الفيديو يوصل 150 like متابعين اليوتيوب اللي يشوف اللعبة. يقولون هاي اللعبة حلوة بس انا ما مجربها، هسه راح اجربها واشوفها صدق حلوة مو حلوة. هاي اللعبة راح نلعبها، بس هي هاي شو ما بيها سيارة، دورك شرطي. شرطة ذولاك، بس اكفون اشوف عندي سيارة، ما عندي سيارة. ها ذاك بدراج، بس دراجة. هاي السيارة اظن هذا ولد بيها. هاي راح نصعد في السيارة، راح اسوي هون. عليناها. هسه راح اطبق الكل. ابو مدرعة. شباب ناخذ بايسكل. شباب هذا يشتكي على ولي. بس احنا وين رايحين؟ شباب بدكم توصلون هذا الفيديو 150,000 like. اجوا الشرطة. اجوا الشرطة. طوني سحبة. شنو؟ اعلان. شو ايش طلع لي؟ نشوف ايش يطلع لي. ما يطلع لي. والله ما اريد اطلع بالكامل. والله كلمه قلت لك خاف تسمع الخاتيب هاي. وقفي وقفي. وسلاح. نروح بعد نشوف شكو ماكو، نستكشف. يلا لعبوا. بعدها سلاح. الشرطة ذولا دولي. عمي عمي. هذا ربي دعمك تشوفه. ها ما تمشي. هذيك خوش دراجة، ذيك خوش دراجة. دور من دراجة. هسه ذيك الدراجة راح نروح لها. هذول الشرطة شو يراقبون وراي. شعرك لا تخبروني. خبروني. همين طلعنا. يا إلهي ماذا أرى؟ معبدني ماذا أرى؟ الشرطة وراي الصورة. يا قاعد. هبل. شباب، لين ما وصلنا نهاية الفيديو، تحبون اسوي لكم جزء ثاني؟ اسوي لكم الجزء.